وقت اللي تضرب في ركبته عمره 22 سنة وقالوا له شفت كيف ما سمعتش الكلام وبطلت قرايتك، شوف اليوم شنو صار فيك من التنس. وقتها حتى حد ما كان يتصور أنه مالك الجزيري باش يرجع يلعب تنس ويعدي 10 سنين في ترتيب أفضل 100 لاعب في العالم. الاحتراف لازمه برشا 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 خدمة، خدمة ونظام. زوز كلمات عاودهم مالك أكثر من مرة في حواري معاه، حوار اكتشفت فيه أنه البطل مش عضلات ولياقة بدنية برك، أما البطل بالأساس هو عقلية، عقلية وبرشا طموح وأمل وحب للبلاد اللي يلعب على دربوها. لقاء من أحلى اللقاءات اللي عملتهم في انجح في حياتك كان لي مع بطل التنس التونسي مالك الجزيري. مالك وقصة نجاح أدعوكم أنكم تتمتعوا بها. انجح في حياتك. كل مرة je suis impressionné كي يبداو بحذايا أبطال، خاصة في ال sport، اللي قداش تحضروا، قداش تخدموا، قداش تترناو. مش تفدليكا معناتها انه تو مالك جاي بحذانا من l'entraînement، بعد راجع l'entraînement. يا اخي sport مش نتاع سويعه، سويعه ونص في النهار، هذيك هي مالك. هذاك اللي برشا ناس تتخايل ويشوفوك خاطر juste le jour J، le jour du match، و تخايل juste تضرب شوية كوره، تلعب. c'est un métier كيما les métiers الكل، خدمة اللي 7 8 ساعات في اليوم. 7 8 سوايع تترين؟ تترين. تو période انا يعني préparation hivernale اللي هي اللي عملنا عليها الكل، اللي باش تحضر العام كل، فهمت؟ يعني تقريبا من 7:30 حتى ل 12، وبعد من ماضي 3 حتى 7:30. De l'entraînement. De l'entraînement. وشنو طبيعة l'entraînement اللي تعملوا؟ un champion de tennis شنو كيفاش يترينا؟ نهار كامل يترينا في ال court، نهار كامل يترينا في التنس؟ يعني فما deux parties، فما ال partie physique وفما partie technique اللي هي partie نتاع التنس technique. ال physique نعمل مرتين physique في النهار وتنس مرتين في النهار. وهذا ما حكيتش يعني على نمشي نقابل psychologue ولا عندي فما diététicien ولا باش نقابلهم، هذوما مش حتى في الاوقات هذوما، فهمت؟ يعني اما surtout نهار كامل نبدا معبي. العباد ما تعرفش اللي خاصة فما récupération تدخل فيها اللي هي مهمة برشا. كي ترينا لازمك ترقد بكري، لازمك تاكل مليح، فما حاجات باش تريكوبيري بها، لازمك حاجات اللي كيف كيف. يعني avant la préparation، قبل من نعمل les tests كل، test نتاع القلب، تشوف بدنك كله en général باش تشوف مهيئ بدنك ساعة باش تعمل، يشوفوك كان physiquement انت وين. فما des tests كل باش تعملهم باش يشوفوك، يعني مثلا les tests physiques نتاع الجري، فما les tests نتاع تخدم la musculation، كيف كيف ils font des tests هذوما كل، كيف كيف فما التنقيس، فما هذا الكل باش يشوفوا اللي انت قداش حاضر تويك، يشوفوا الميزان، يشوفوا ال poids، يشوفوا قداش انت قداش حاضر اليوم. ونحطوا un objectif مع l'équipe نتاعي باش نشوف قداش يعني لازمني نكون، يعني باش نكون حاضر، ال poids نتاعي صحيح. ويدخل فيها كما قلت يعني ال partie نتاع الماكلة او de récupération اللي هي مهمة برشا. tout à fait. مالك الجزيري البطل التونسي في التنس، y a des hauts، y a des bas كما في carrière اي واحد، ولكن البطل التونسي اللي وصل الى مراتب متقدمة في التصنيف العالمي، كما كنا نسمع وصلت المرتبة 42 كان من صحيح. 42. 42 في التصنيف العالمي. سهل انك تكون بطل تونسي ومن الترتيب متقدم في الترتيب العالمي في sport ما عندوش برشا شهرة في بلادك؟ سهل؟ ماهوش سهل حتى طرف، خاطر ما عندناش culture نتاع الرياضة هذيا، ما عندناش culture نتاع رياضة التنس، وما عندناش يعني خاصة في رياضة الرجال ما فما حتى حد يعني خلط يعني في ال100 الاوائل في العالم. يعني الثنية ما تعرفهاش، ما تعرفش كيفاش تترينا، ما تعرفش كيفاش باش توصل لحداش الغاديك. يقعد ديما حلم من الاول، هي كل شيء يبدا بحلم. انا ça a commencé avec un rêve، وكما قلت يعني ماهيش سهل حتى طرف، اما تحاول واحد باش يتعلم من كل خطوة يعملها باش تقدم منها، فهمت؟ يعني اي خطوة عملتها حاولت نتعلم من اللاعبين اللي كانوا خير مني في الفترة اللي كنت وقتها في تونس هنا اول ما بديت، وبعديك بشوية بشوية نحاول ديما نكون مع جوارات ما خير مني في الترتيب باش نزيد نقرب منهم اكثر ونتعلم ونشوف. هذا اللي خليني تنجم تقول ربحت برشا وقت، mais خسرت برشا وقت، خاطر انا قعدت نلوج في طريقي وحدي. فما حتى حد عملها، فهمت؟ صحيح. كيف كيف. يعني ما لقيت حد باش يوريك ثنيه، باش يقول لك مالك اعمل من هنا ولا امشي في معنى يوريك ثنيه، يعني هو سابقك déjà. صحيح. وعمل performance كبيرة déjà. صحيح. ومن بعد يوريك كيفاش تعمل وكيفاش، كان نقولوا احنا un grand entraîneur مثلا في تونس يبدا déjà هو كان بطل عالمي مثلا ولا بطل وطني. donc لقيت روحك بالحلمه وبال discipline. نتاع خدمه. اهمية ال discipline في حياتك مالك الجزيري؟ ال discipline مهمة برشا الحقيقه. انا خاصة ما نكذبش عليك، كي كنت صغير j'étais pas discipliné، ما كنتش discipliné comme il faut، خاطر كنت نشوف فيه يعني نلعب فيه على الجو التنس يعني، ونحبه برشا. مني صغير كنت نحبه ونلعب فيه على الجو، كيما يعني نشوف فيهم نشوف برشا صغيرات يلعبوا على الجو وكل شيء. الحلمة بدات بشوية بشويه، و نشوف في رولان جاروس، خويا كان يلعب، خويا اللي يكبر كان يلعب، هو كان يعني un des meilleurs في خمسة في تونس. كنت نشوف un exemple، بشوية بشويه، كما قلت لك، تطورت، بديت نربح في les tournois وانا صغير. بدات الحلمة ماشية وتكبر ال niveau national، بعديك بشوية بشوية champion Tunisie، بعديك لقيت روحي نلعب في les tournois نتاع صغار في الخارج مشيت، فهمتني؟ وخاصة نحب نشكر انا عائلتي، ديما نشكرهم عائلتي برشا، خاطر هما من غيرهم هما ما نجمش نوصل هنا. مش في التنس، على l'éducation اللي خلوها لي، اللي jamais ne pas يعني ne pas perdre espoir، ولا عمرك ما تسيب يديك، فهمتني؟ انا عندي كلمه، بابا ديما يقولوا لي نحبك ولدي كي السيد، فهمتني؟ ديما نضرب لي انا في مخي، فهمت كيفاش؟ je laisse jamais يعني tomber les bras، وديما نمن بروحي، فهمت كيفاش؟ والكلمة هذه خلتني وقت نبدا في ظروف صعيبة ولا نحس روحي هكا، حتى في ماتش واحد تضرب لي الكلمة هذيك وتعطيني نحس comme une énergie باش انا ما نسيبش، فهمت كيفاش؟ كاو الحلمة ça a commencé comme ça، وانا بعديك بديت صغير برشا. صغير برشا. بديت قداش تنس؟ بديت نلعب انا تنجم تقول اول raquette خذيتها عامين ونص. فهمت؟ يعني c'est تعرف بعد ساعات واحد يقول il est né pour ça، فهمت كيفاش؟ انا je crois الحمد لله يا ربي، je crois je suis né، خلقت باش نلعب تنس. وقتاش عرفت هذا؟ وقتاش قلت انا carrière ي حياتي باش تكون تنس؟ 16 ans، 17 ans، 16 ans، 17 ans، c'était une période تعرف مراهقه، une période نتاع واحد نتاع transition ما بين ما عادش وليد صغير وداخل يعني l'âge adulte، باش il faut prendre des décisions. وهنا يعني تعرف خاصة كانت une décision très difficile، خاطر انا وقتها j'ai arrêté mes études، بطلت قرايتي، و une décision صعيبة برشا مع عائلتي. امي وبابا كانوا ضد يعني باش كيفاش اقنعتهم؟ كيفاش، شنو قلت لهم؟ بابا الحقيقة نتاع ربي قال لي من الاول ما حبوش، شدوا صحيح. خويا عاوني، خويا الكبير عاوني، قال لهم يعني هو يحب وكل شيء. بابا قال لي تحمل مسؤوليتك، فهمني؟ قال quand même اقرا وترينا. يحبني نلعب، انا surtout نقرا، نحبني نلعب ونحب surtout نقرا، فهمت كيفاش؟ يعني نكمل نقرا ونكمل، يعني كيما اخواتي انا كلهم c'est des ingénieurs، احنا في عائلتنا c'est des ingénieurs de mécanique، يعني حاب نكمل في ال domaine هذاك وانا j'ai choisi التنس و j'ai toujours rêvé. تعرف كي يبدا حلمه في داخلك حاجة قوية برشا، ما ينجم ينحيها لك حد، حاجة قوية ياسر يحسها كان يمكن يفهم فيا تو يسمع فيا يحسها، اللي حاجة قوية برشا، اللي انت يعني حاجة اللي فما ايمان من الداخل تنجم تنجح فيها. هذاك اللي خلاني انا باش نشد صحيح حتى مع دارنا، فهمت كيفاش؟ يعني باش كنت واثق من روحك انك مش تخلط تعمل حاجة في التنس، ماكش تتعدى مرور الكرام. واثق، ما فماش حاجة يعني واثق منها 100%، اما انا نعرف روحي اللي هذاك نجم ننجح فيها الحاجة هذيك، malgré اللي طريق ما نعرفوش. هذا هو. فهمتني؟ داخل يعني في حاجة ماكش بتعرفها، juste تفرجت في التلفزة حلم، فهمت؟ وعارفه اللي مش كونش سهله، خاطر برشا برشا وراها برشا تضحيات، برشا خدمه، beaucoup de sacrifices نتاع des heures et des heures، خاطر كنت نترينا زاد معاهم يعني في تونس هنا ونمشي نترينا وحدي، خاطر العباد اليوم اول مرة نقول هذه، l'âge de 15 16، بعديك يعني كنت نمشي نكمل l'entraînement مع l'équipe nationale ونمشي في فما des parcours يعني في المنزه هنا، نمشي نترينا وحدي، فهمني؟ في الشموسه، يعني في الواحد نمشي نعمل des travail intervalles، حاجات اخرى باش نفوت، نروح زاد للدار كيف كيف des abdominaux نخدم، فهمتني؟ ما نعرفش نخدم هكاك، فهمتني؟ خاطر خدمة ونعرف الخدمة تجيب، فهمتني؟ مشيت هكاك مشيت هكاك حتى الحمد لله، يعني من بعد يعني مشيت برشلونه، كنت خاطر كنت من احسن اللاعبين في افريقيا في الصغار، moins de 14، moins de 16، moins de 18. والاتحاد العالمي وقت عطاني une petite bourse، يعني une petite bourse صغيرة باش نمشي لاسبانيا تدريب لمدة شهرين. مشيت لمدة اول خرجه باش تكون هذه. لا، مشيت انا. التنس ولا مشيت؟ لا، مشيت انا صغير يعني des petits tournois يعني في فرنسا مع نتاع les jeunes يعني، فهمت؟ هذوك لعبت فيهم، مشيت البرتغال مره، يعني خرجتين ولا ثلاثه، mais surtout كنا نلعبوا في les jeunes، les championnats arabes، championnat d'Afrique، يعني بطولات هذوما مشيت لهم يعني في السنغال. يعني بديت كي تعرف كي تحلم ماذا بيك تولي deviens plus gourmand، ماذا بيك اكثر، تحب تسافر اكثر، تحب و تاع والله تو خاطر نحكيو عليها تذكرت حاجه. كنت صغير ديما عندي ال boule نتاع العالم، هذيك الخريطه، كنت ديما ندورها كي نلعب مع خويا صغير، ننزل عليها ونقول نحب نمشي البلدان هذوما، عرفت كيفاش؟ توا تذكرت البلدان، ça devient يعني بحلمه كل شيء. Presque البلدان كل اللي حبيتهم درت عليهم كل العالم، فهمتني ليش؟ يعني تو هكا كي ضربت لي في مخي كي نحكيو على السفر وكل شيء، c'est une anecdote اللي انا يعني ديما نرجع لها، ما ذكرتها ما عنديش برشا، فهمت كيفاش؟ وخاصة يعني في les voyages، تعرف يعني les voyages forment la jeunesse، تعلم برشا حاجات، tu deviens اكثر plus mature، plus responsable، والخلطه نتاع العباد تخليك يعني تشوف شكون الباهي، شكون الخايب، شكون يحب لك الباهي، ويخليك شكون tu traces ton chemin، وهذا كل يعني تتعلم به باش تكمل في طريقك، تمشي في الثنية اللي انت تحب تخلط عليها. وقت اللي باش تقرر مالك انك توقف القراية وتعمل تنس، وقتها قررت انه كما قلت لنا من الاول خدمتك باش تكون تنس، قلت ça y est، c'est ma carrière، je ne fais plus؟ خاطر ديما يقعدوا حتى الاولياء اللي نعرفوا ينصحوا حتى صغارهم باش يكملوا القرايه، خاطر يقول لك ما نعرفش يكمل يترينا وفرد وقت يقرا، ما تعرفش عليها. اولا ال sport éphémère، ساعات on est condamné ب blessure تنجم توقف لك carrière ك. ال sport ما تعرفش عليه، برشا يتريناو ومش الناس كل متميزين. انت وقتها قررت باش توقف القرايه، قلت هذه خدمتي تاع المستقبل، التنس باش يولي خدمتي؟ شو انا تعديت carrière يعني très différente على برشا carrière ات، خاطر فيها beaucoup des hauts et des bas. اللي يقول فيه كلامك هذا يخش عليك، يعني بابا قاله لي بالضبط. و le jour باش نبطل قال لي يعني عايش ولدي، sport ما فيهش يعني تقول ما فيهش امان، فماش حاجة sûre، تنجم تضرب، تنجم ينجم يصير اي حاجه، قرايتك ديما عندك حاجة في ال sûr، فهمت كيفاش؟ انا ma carrière était très difficile، باش الناس تعرف زاد، carrière de tennis صعيبه، elle est très coûteuse. كي تلعب على الجو، تلعب مثلا على chaîne nationale، ما تكلفش برشا تسمى، اما كي تبدا تسافر les voyages chaque semaine تتكلف. انا اول ما قررتش نلعب professionnel عندي un budget كيما تقول عامل 20 مليون و budget يتكلف 300 مليون، كيفاش باش نعمل انا هذا الكل؟ رصات لي، وهذا زاد اول مرة باش نقولها، زاد بت في برشا بلايص، من واحد بت في des vestiaires، بت في مطارات، قعدت من غير فلوس، فهمت كيفاش؟ ال budget ما تزيدش. باش تخلي ال budget تمشي تسافر تلعب وتروح. مال انت عندك 1000 دولار ولازمك 1000 دولار فيها تذكره، فيها billet d'avion، ولازمك وين تبات، ولازمك تاكل بها. هذه 1000 دولار تشد لك شهر، مش شدها انت في الخارج. تعرف قداش غالية البر، خاصة من الاول واحد. Tu dois faire des sacrifices، les sacrifices هذوما كل يعني تنحي l'hôtel، تنحي من هنا من بلايص اخرين. وحدك تطلع؟ وحدي. انا دخلت في ال 100 الاوائل وحدي من غير entraîneur، سافرت وحدي، دخلت في ال 100 الاولين، خاطر الناس ما تعرفش معناتها واحد يسافر، تمشي 3 شهور وحدك، ترقد وحدك، تبات وحدك، تاكل وحدك، تعمل في beaucoup de sacrifices. خاطر تدبر راسك كيفاش باش تدبر. كل شيء، كل شيء، كل شيء، كل شيء، خاصة و surtout في ال niveau من الاول كل شيء ما فماش كيما ما فماش فلوس، ما تربحش فلوس، تمشي باش تحسن في الترتيب نتاعك، يعني كل جمعه في ال mois، فهمني؟ tu dois لازمك تنقص المصاريف au maximum. يعني هذا الفيتامين واحد ما كنتش ناخذه. يحرك فيك وقتها؟ فهمني؟ نحب ننجح، خاطر الناس كل قالت لي ما تنجحش، والناس كل ما تامنتش، والناس كل ديما يقولوا ما نجمش ياخذ تنس، خاصة في تونس الناس كل تقول لك التنس يسخلك على الجو هكا، كيفاش يعمل تنس كل شيء، surtout من الاول. برا اقرا على روحك، برا على روحك. فما حتى امن اللي تونسي نجم يخلط غاديك. وانا كنت ديما نشوف روحي لليوم، انا حتى كي نترين عندي une image في مخي اللي هي حتى كي نتعب في l'entraînement Roland Garros تجيني مثلا، نشوف ال titre، نشوف واحد حتى ما نربحوش، mais c'est une motivation داخلانيه اللي هي باش مثلا حتى نهز في الحديد، انا مثلا نهز مثلا squat، مثلا شناب نهز مثلا 200 كيلو باش نهزم انت في l'entraînement هذوك صعيب، يعني تعمل une image قدامك باش l'image هذيك تبدا قدامك، l'objectif نتاعك، صحيت، فهمتني؟ تولي ما تحسش حتى الرزن والتعب ما عادش تحسه، يدزك، c'est une motivation، فهمتني؟ الداخل هي، فهمني؟ هي من الداخل، واحد كيفاش هو يحكي مع روحه، لازم ديما تحكي مع روحك، تدز روحك ال positif، خاطر malheureusement احنا في شعب اللي très يعني négatif، من غير ما نشعر ببعضنا ديما négatif، ديما on est ديما. ما ينجمش حتى في الخساره. انا اليوم نتعدى une période très difficile بعد الضربات وكل شيء، والعباد داخله فيا، الله يعلم كان ربي، فهمني، mais انا je perds pas. علاش وشبيه وسعيه وما يعلقش الصباط ويزيه و carrière وراه وهذا الكل. تسمع، وكيفاش تتعامل معاه؟ Des fois بعد ساعات توجعني، ما نكذبش عليك، mais الداخل je dois donner l'exemple. انا من مسؤوليتي باش نعطي l'exemple للناس اللي ما تمنش برواحها، ونعطي l'exemple زاد للناس اللي تمن بروحها وتحب تخلط كيف كيف. C'est un message زاد كيف كيف. انا تربيت ما تطيحش يديك كي الجندي، ما تلوحش الفرد نتاعك، ما تلوحش البندقيه، ما تلوحهاش قدامك الاخر نفس. كي ما عادش نجم في الاخر، هذاك هو، فهمت كيفاش ولا؟ Tu perds pas، ما تشد صحيح، شد صحيح في روحك، امن بروحك لاخر دقيقه، ما تسيبش. نترين انا كل يوم، يعلم ربي بالوجايع، ومشيت لعبت قداش من العام بالضربات والزرارق في يديا وشديد صحيح باش نخلط وين انا اليوم خلطت. وين انا خلطت اليوم لازم تشد اكثر صحيح، لازمك mental اللي تخدم عليه، فهمتني؟ لازمك ناس bien entourés، لازمك ناس تمن بيك، فهمني؟ فماش حتى كان خايب، خاطر فما برشا ناس زادت تدز فيا au quotidien. نشوف قبل في برشا ناس ils sont très fiers ويدزوا فيا كل يوم: ne perds pas espoir، احنا معاك، شجعوك. وفما ناس malheureusement يعني يدزوا، وانا نفهم اللي في داخلهم، نعرفهم في داخلهم يحبوني الباهي يعني، ويحبوني نهار راي نهز راي تونس ونحب نشرفها تونس ونحب كل شيء. Mais بعد ساعات une carrière كيما في العيشه، فما des hauts et des bas. فهمني؟ Le plus important اللي تشد صحيح، تمن، وخاصة تونس اليوم عندها elle a besoin des messages positifs. العباد لازمها زاد تشد صحيح، امن بروحك في خدمتك، اخدم على روحك. وهذا الكل مالك يلزموا برشا زاد، مثلا انا je suis impressionné خاطر يلزموا برشا mental، كله لهنا. صحيح، كله في المخ. كيفاش تخدموا ال mental؟ كيفاش تخدم mental انك وانت تاكل في الضرب ونشوف فيه انا توا او كان الواحد يعمل حاجه باهيه الناس يقولوا برافو من الاول، بعد يعاود ياكل الضرب، وبعد ومن الاول، من اول carrière ك قالوا لك ماكش باش تخلط، تضيع في وقتك وعمرك ما باش تعمل حتى شيء، خاطر التنس في البلاد هذه مش بلاد تنس. وصلت ودخلت لل top 100، وصلت وفت ودخلت لل top 50 وتقدمت بالقدا وعملت برشا حاجات من اللي تحب تعملهم، واكيد حلمتك ما زالت القدام. عاودت رجعنا لل cycle نتاع الناس تقول لك لا ومش باش يعمل ومش باش يقد. كي تبني ال mental نتاعك، كيفاش تبنيه ال mental؟ ال mental بالوقت اول حاجه يجي. ثاني حاجه، احنا في بلاد اللي ديما عندنا malheureusement بدلت شويه العقليه، اما تحسنت شويه، اما لازم برشا تبدل. اللي ديما l'étranger خير منا، ديما مازالت العقليه هذيك. تو par exemple واحد اي تونسي يجي يقول لك، ما يقولكش نلعب ضد فرنساوي classé 220 ولا 50، نلعب ضد فرنساوي، خسر ضد فرنساوي، فهمت؟ عرفت العقليه هذيك؟ هذيك اول حاجه، عقليه لازم تبدل. هذيك بدلتها انا بشويه بشويه في روحي، خاطر j'avais من الاول فيا نلعب ضد فرنساوي، نلعب امريكاني، عرفت العقليه هذيك نتاع هو خير مني. هذيك من الاول. تتغير، هو ينجم يكون بعيد عليك. ياسر في الترتيب، خير منه، فهمتني؟ تبدلت بشويه بشويه العقليه هذيك. وكما قلت لك يعني ديما في الدار انا بابا رباني اللي ديما ديما تزيد. انا النهار اللي خلطت في ال top 50 ووصلت 42، بابا قال لي: c'est bien اللي عملته، يعني يعطيك الصح، اما مازال 41 واحد قبلك، فهمني؟ يعني علاش؟ باش واحد ما يدخلش في الغرور، باش واحد ديما يزيد يكمل يخدم. احنا في عائله متاع عائله تخدم، عائله يعني الخدمه هي اللي تجيب العائله. علاش انا ديما نرجع؟ العائله c'est très important، خاطر هي c'est la base. تصير لك مشاكل، تضرب ولا تصير لك، تلقى عائلتك. انا le jour تضربت، وعلاش نقول لك c'est déjà vu عندي، كيما الضربه هذيا كيما c'est un vécu عديته قبل، خاطر انا في ال période نتاع ال pic نتاعي presque 22 ans جاتني ضربه، بطلت عامين ونص، فهمني؟ تضربت ضربه خايبه برشا في الركبه، الناس كل قالت لي c'est fini، وطبا زاد قالوا لي c'est fini، ما عادش تلعب، فهمني؟ صدقني نبكي كوليد الصغير في حجر امي بالوجاعه، ما نجمش الليل، ما نجمش نرقد، ما نجمش، عندي ركيب نتاعي ترشق واحد تك تك تك، ما نجمش، ما عادش نجم. انا كي نحكي ça me touche énormément، خاطر ما يعرفوش العباد قداش sacrifice واحد يعمل باش يخلط يلعب في très haut niveau. الوجايع ما يعلم بها كان ربي، ما يحسها لك ولا كنتش انا athlète ولا واحد. الوجاع كي تحس لحمك يوجع وتقوم في الصباح لازم تعاود تترينا، و le lendemain تعاود كيف كيف، و compétition، الضربه انت تبدا عندك ligament ولا عندك ضربه وانت تمشي تلعب بها، ما يحسها كان اللي عايشها ولا. اما يقويك en même temps في وسطك، تقوى mentalement بالخدمه، بالعزيمه، دز في روحك، قول هذا تعديت passage هذايا باش انا هذا يحك فيا، تجي تشد على روحك، دز روحك de plus en plus. C'est pour ça ديما نحب je vais passer un message حتى هكا الصغيرات. في التنس نحكي معاهم، je vais plus passer de temps معاهم باش يعرفوا اللي فما حتى شيء بالساهل ولازمك تخدم. كيما في الدنيا تخدم، tu dois te battre باش ال poste نتاعك ولا الخدمة نتاعك au quotidien، اخدم تلقى. اخدم تلقى. الضربة الاولى الكبيرة هذيك كيفاش باش تخرج منها الحكايه؟ كيف سيد مالك؟ معناتها انه برشا قعدت وبعدت برشا، معناتها اكثر من عامين ما تلعبش و entraînement هكا، كيفاش باش تعمل؟ الضربة الاولانية صعيبة برشا، خاصة مع العائله، خاصة كي يقول لك هاكا قلت لك ما تبطلش، قلت لك بطل، هاك وتضربت انت، جات ضربه. انا وقتها قلت لك ما تبطلش قرايتك. ما تبطلش قرايتك، فهمني؟ وانا وقتها جاتني ضربه خايبه، يعني c'est fini. بديت نخدم مع العائله، رجعت نقرا لروحي، فهمني؟ مده عامين ونص وصلت للباك. بعد il fallait بعد، اما الحلم نتاعي ما وقفتش غادي. هي بيدها. هي بيدها. نشوف الجوارات، صدقني نلعب معاهم les meilleurs وقت تسونجا وجوارات هذوما كلها، يعني مونفيس وواحد، نشوف فيهم في التلفزة وانا قاعد في اللوزينه نخدم. ايش تعمل هنا؟ عرفت؟ في وسطي مازالت هكا ايمان، فهمني؟ هكا بابا قال لي تخدم هكا، فهمني؟ من هنا حاولت حاولت حاولت. اخر كرتوش خويا عاوني فيها مع بابا، جيت داويت في فرنسا، يعني والطبيب حتى في فرنسا قال لي يعني فما une chance تنجم ترجع، mais اما باش ترجع ليه، اما قال لي les douleurs، كانت تستحمل les douleurs ويستحمل التعب، يعني هذايا كل sacrifice كبير برشا، خاطر des douleurs الله يشوفهم واحد. صدقني ركبتي نحسها ماهيش في نص نص، يمشي يخرج ركبه تخرج، انا نجري تك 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 تك، ركبه في البلايص كل وجاي، يعني ما في الليل قلت لك ما تنجمش ترقد بالوجاع، فهمت؟ يعني ناخذ des calmants ونحسيلو، فهمني؟ c'était un passage très difficile، اما قواني، ردني اقوى برشا. شفت علاش يقول لك يصيروا لك بعد ساعات حاجات خايبة في حياتك اما bénéfique، اما bénéfique، اما في الوقت bénéfique. Faut avoir de la foi، لازمك ايمانك يكون قوي اللي هذاك شنو كتب، اما ديما شد في حلمتك، تغزل حلمتك على جنب وتشد فيها، عرفت كيفاش؟ تبع فيها، فهمت كيفاش؟ وهذاك شنو عملت، الحمد لله حتى لين. وبعد رجعت؟ بعد رجعت. وعملت les performances. وعملت les performances هذوما كل، وعرفت شكون يحب لي الباهي، شكون ما يحبليش الباهي، وعرفت الثنية اللي انا لازم نمشي فيها. ونرجع زيادة حاجة اخرى اللي هي الخدمة تجيب. علاش ديما نرجع للخدمه؟ انا الضربة هذه اللي جاتني خاطر انا ما خدمتش وانا صغير، في عمري في 8 سنين، 9 سنين، 10 سنين بديت نخدم بالقوي برشا وبدني ماهوش مهيئ، فهمتني؟ كيما machine تحط لها يعني واحد c'est normal، فهمتني؟ لازم واحد. ماهيش مترينيا كيما ماهيش مترينيا كيما يلزم، فهمتني؟ خدمت من بعد، فهمت، j'étais mieux entouré وتوكلت على ربي. على الخدمة برشا، وفهمت اللي تعني لك برشا الخدمة مالك، وحكيت لنا زاده برشا على l'entourage، وانا نعرف اللي انت تترينا avec des champions. صحيح. Des champions du monde زاده في التنس، ابطال خذاو beaucoup de trophées. S'entourer de champions, c'est s'entourer de champions dans s'entourer de ناس متميزين في اللي يعملوا فيه، حاجة مهمة باش الواحد ينجم مهمة جدا يبني روحه. يجبدوك الفوق. هذوما ناس ils sont nés pour être champions. هذوما ناس اللي كي تدور بيهم تجيب لك كان الباهي. خاطر علاش؟ هذوما عايشين par exemple في التنس، الناس عايشه تنس، ils cherchent la performance، les détails، des petits détails، يشيرشوا باش يحسنوا. والناس هذوما كي يحسن هو، انت tu t'entraînes avec lui، tu entraînes avec lui، تعيش قاعد تتعلم. انا كل يوم نتعلم، حتى اني خلطت يعني في les 50، قعدت تقريبا 10 سنين، 10 سنين ما بين ال top 100 و top 50، اما كل يوم قاعد نتعلم، كل يوم نحب نحسن روحي في حاجات. تحسن روحك comme personne، تخرج روحك خارج الملعب، خارج terrain، خاطر كي تحسن روحك خارج terrain في l'état d'esprit، تحسن روحك في العيشة نتاعك خارج terrain، هذاك كل ي reflète اللي انت في ال terrain باش يصير لك من بعد. كان انت خارج terrain تعمل في حاجات comme il faut، في ال terrain تجي حاضر، c'est pas des surprises، راه ما يصيرلكش des surprises في الماتش. هذه ال discipline اللي نحكيو عليها. هذه ال discipline، نرجعوا لل discipline، خاطر هذوما كل ces athlètes là يردوا بالهم على كل شيء، شنو اكلي، شنو ما كليش. يعيش راهو كي الناس كل، يجم يخرج يتعشى، يسهر وكل شيء، اما يعرف وقتاش، مش كل يوم يخرج يسهر. عنده entraînement ما يخرج، عنده، فهمت كيفاش؟ يعني فما un équilibre اللي يلقاه، يجم يلقاه مع صاحبته، مع مرته، مع l'équipe نتاعو. C'est une mentalité نتاع des vainqueurs، des gagnants، فهمت كيفاش؟ هذوما الناس. وهذا تعلمته بال contact معاهم، donc ناس اللي كانوا يظهروا لك. كنت تفرج فيهم في التلفزة وحلمه وكذا، بعد ولاو اصحابك معناها، ولاو tes collègues. Mes collègues، وحتى les anciens champions كيما انغاسي، كيما بيت سامبراس. هذوما لعبت، شاركت انا في 2014 2015 في اكبر exhibition صارت في التاريخ اللي اسمها ال IPTL. يعني والناس هذوما قربت لهم برشا، كنت نسافر معاهم في les jets privés، اغاسي، بيت سامبراس، فيدرير، سيرينا ويليامز، هذوما كل c'est les légendes. هذوما في وقتها انا قاعد كيفنا كيف في الطيارة يعني في الواحد، ومقابلي mes idoles نتاع صغار، بيت سامبراس قدامي، نغزر له. احسب روحك قاعد انا في الطيارة هكا يعني في jet، نغزر لهم كل، والله هكا مستخايل، ونقول في وسطي la chance اللي انا معاهم هذي، mais je dois montrer اللي انا نستحق البلاصة هذيك. هنا بالزهر. صح، لازمني نستحق هذيك البلاصة هذيك، وخدمت برشا باش نجمت ربحت برشا des joueurs في ال10 الاول في العالم. ربحت زفيريف اللي رقم 3 في العالم وقت ربحته، مارين سيليتش numéro 3 4 في العالم، غريغور ديميتروف كيف كيف، فيدرير شبك ربحته en 3 sets، لعبت ضد جوكوفيتش numéro 1 mondial 3 4 مرات، لعبت ضد فيدرير مرتين، لعبت ضد اندي موري كيف كيف هو رقم 1 في العالم. Presque les meilleurs du monde كل لعبت ضدهم، شاركت في العاب اولمبيه، فهمتني، في les grands chelems كيف كيف. هاو جايين les performances. اما مالك، كيفاش واحد يدخل يلعب ضد الاول في العالم؟ معناها يدخل يلعب ضد الاول، كي تدخل تلعب ضد الاول في العالم كيفاش معناتها avec quel mental، quelle prépa تدخل تقول هاني باش ندخل نلعب؟ هو الخدمة كل اللي نحكي لك عليها من قبليك باش تلعب ضد هذوم، اللي خدمته هذاك كل انا باش تلعب ضد ces légendes هذوما كيما فيدرير. J'ai la chance باش نلعب في une période احسن joueur ات في التاريخ، يعني au nombre de titres ولا au nombre، هذوما اللي هو فيدرير، جوكوفيتش ونادال. وصحيح، فهمت كيفاش؟ اليوم عندهم تو 15 شادين التنس العالمي، متحكمين فيه، فهمت كيما هاك تشوف فيهم، فهمني، وميوري جا وراهم شوية هكايا. واحد تخدم تخدم باش تلعب ضد هذوما، c'est un plaisir تلعب في guichet fermé، terrain يهز 20000 25000. من الاول، اول مرة باش تدخل في تلعب في terrain كبير كيف هكاكا، فما شوية trac، c'est normal، فهمتني؟ وهذا مش جمعية واحد يهز واحد ولا ما جيتش حاضر يبدلوك كيما في ال foot ولا، فهمني؟ جيت حاضر سلكتها، ما جيتش حاضر دبر راسك، فهمتني؟ هيك دخلت من الاول، surtout اذا الجمهور معبي. فما ماتش ذكرني برشا في نلعب في ال US Open ضد ماردي فيش، كان numéro 5 مونديال ولا 4 mondial وال numéro américain في الوقت هذاك. وانا دخلت واحنا في ال vestiaire تحت الواحد نلعب في ال central، terrain يهز 8 28000، وانا اللوطه نسمع فيهم ساقيهم ويضربوا على الجرادانات، نحس فيهم ذكرت فيلم Gladiateur. دخلت كيف هكا ولدي واحد، قريت الفاتحة وتوكلت على ربي وقلت بسم الله وخلي واحد، ومن عرفت ما خش باش نشوف terrain كيفاش، فهمت كيفاش؟ دخلت direct، عملت l'échauffement نتاعي، حضرت روحي، خاطر avant match لازم تحضر روحك شويه، فما يعني تعمل une image كيما شفتها كيف باش ترخف روحك شويه، تحضر. انا j'avais هذا mon rituel اللي كنت نحضره، نمشي مثلا نقعد فيها بحدي في ال vestiaire وحدي، ولا نمشي هكا بحذا الدوش ولا حاجه. نحضر mentalement. نحضر mentalement، à part physiquement، نحضر روحي، نحط l'image هذيا اللي باش في الماتش، كيفاش الماتش، comment الماتش il va se dérouler. يعني الماتش في مخي انا نغمض ونحط حاجات الباهيه وحاجات الخايبه، فهمتني؟ باش ما يصيرليش des surprises في وسط الماتش، مش ندخل avec le trac هكا واحد. نقول bon، début de match ساقيك لازم تحضرهم، ونعمل une image. انا تو دخلت لل terrain، كيف سكرت عينيا، داخل ال terrain، terrain معبي، نشوف فيهم جمهور كل الباب هكا، sécurité داخل معاهم، وبعدين نمشي لل terrain، نحط raquette ي، نهز raquette اتي، je sens mes frappes، نقول je sens اليوم نحس في كورتي مليح مليح، نحضر روحي، فهمتني؟ Je sens bien mes frappes، وبعد تدخل الشبكه، je sens bien، فهمت كيفاش؟ وتحضر روحك، تقول m'agresse، تحضر روحك، حضرت les scénarios، حضرتهم في مخك، كي تدخل غاديكا tu n'es pas surpris، كيما déjà vu، فهمت كيفاش؟ يعني عملت حاجات، مشكلة صارت لك هكا، فما صار كان un petit صحيت le choc. Le choc، فهمتي؟ حضرت الجمهور هذا كل شفته يسيح، وانا وقت دخلت، علاش حضرت زاد شوي، نسمع فيهم USA USA، وقت يعيطوا امريكا امريكا، شنو عبد امريكاني يشجعوا كل شيء، terrain معبي، نلقى واحد برك drapeau CAB يعيط. يا مالك. يعيط allez allez allez، فهمت كيفاش؟ C'est des expériences اللي يعاونوك بعد surtout في حياتك، فهمتني؟ De gérer avec les tu gères des émotions، tu gères stress هذا، تعرف كيف tu gères، فهمت كيفاش؟ C'est très important. Excellent. وجات la période faste نتاع النجاحات، تبارك الله برشا القاب، لعبت في برشا بلايص. وانا اكتشفت زاد من خلال تحضير البرنامج معاك مالك اللي تبارك الله معناها التنس، les tournois اللي فما في العالم c'est un nombre impressionnant، الدورات اللي تعملوها في العالم c'est un nombre impressionnant. كيف؟ كيف بديت سلسلة النجاحات، كيف بديت ال top 100 وبعد ال top 50، وقتها الناس بدات تقول tiens، عندنا وقتها اسم مالك طلع وترشق في تونس وكذا، ومالك بطل تنس. كيفاش تعاملت مع ال succès وكيفاش تعاملت مع الناس اللي في وقت من الاوقات ما كانوش يؤمنوا بك؟ Bon، malheureusement، surtout من الاول برشا ما يامنوش، فهمتني، mais j'avais un rêve. ديما نرجع انا، الحلمة هي اللي خلاتني ديما ندز plus plus. عرفت كيما الربح يجيب الربح، النتيجة تجيب النتيجه، وتحب تولي plus gourmand، تحب اكثر. عرفت كيما حاجة تاكل فيها تحب تزيد تاكل منها، عرفت كيف؟ وليت نحب اكثر، والنجاح عجبني، فهمتني، عجبني. وليت مشهور، وليت ميديا، وليت حاجات الناس تغزرك différemment. فما حاجات اللي هما تبدلوا par rapport، ما تبدليش انا في شخصيتي، خاطر انا تعديت فترات صعيبة ونعرف انا شكون، وعائلتي ديما كانت ورايا باش ما je dérive pas، فهمت كيفاش؟ باش ما نخرجش من الخط هذايا، فهمت كيفاش؟ اللي هو très important. كملت carrière ي، حاولت باش وحطيت des objectifs à long terme و court terme، فهمتني، وكل ما ناخذ في l'objectif نحاول ديما نزيد نقدم نحط انا d'autres objectifs، نحاول من هنا نزيد. مثلا كيف كيف كنت نسافر ب entraîneur، بعد كي زيد قدمت حاولت نحاول معد بدني، بعد معد بدني حطيت مثلا préparateur mental معايا في des semaines، ومن بعديك ostéopathe. Plus en plus professionnel. مير انا صرفت برشا على روحي، j'ai dépensé beaucoup d'argent. ديما حبيت ديما نحسن، ديما نطور، ديما نزيد، فهمت كيفاش؟ و c'est toujours ça en moi، اللي انا ديما نزيد نقدم، نزيد نطور، نزيد نحسن. كيف كيف كيما في بلادي نحب نزيد نحسنها، نطورها، فهمت كيفاش؟ هذا كل يخليني je suis motivé باش ديما، وهذيك هي اللي زاد التنس علمني برشا. بلادي نحبها، c'est normal، اما ردني plus patriote، ندافع على ال drapeau هذاك، نمشي باش نزلوا رايته، لازمني نشرف. خاصة انه جاتك فرص انك تخرج، انك تمشي، انك تلعب على دربوات اخرى، كما جات في sport individuel. خاصة عندكم الابطال تاع sport individuel، برشا من الدول شكون كلموهم، ولكن عمره ما جا لبالك انه نمشي من تونس ولا ناخذ نلعب بجنسيه دولة اخرى؟ ما جاتش لبالك مالك؟ جاوني عديد الاغراءات، يعني الحقيقة نتاع ربي، يعني des sommes واحد اخر يمشي فيهم. برشا ناس قالوا لي كيفاش ما مشيتش، فهمت كيفاش؟ وتوانسه، فهمت كيفاش؟ ما ديما نرجع، انا تربيت في التربية اللي جيت من العائلة يعني انا من بنزرت، يعني 15 اكتوبر، يعني عندنا ذكريات كبيرة برشا، من العائلة اللي عندنا ناس جاهدت لسبيل الوطن هذايا، هزت البلاد هذيا. مانيش انا اليوم باش يعني indirectement بيع بلادي، فهمت، entre guillemets. تربيت ما بين ناس يعني كافحت من اجل البلاد هذيا. الحمد لله يا ربي، يعني نحب بلادي. J'ai toujours يعني عطيت لبلادي، ويعرف الناس كل قداش مرة جيت لعبت بلاش لبلادي، ونعطي لبلادي وما زدتش نعطي لبلادي. ولليوم زاد نخدم، حتى كان نهار اخر نكمل بعد التنس ان شاء الله، مازلت نعطي في التنس، ولليوم نخدم في بلادي à travers le business. جبت عديد يعني الشركات هنا في تونس، اكثر من 3000 واحد يعني يخدموا في الشركات هذوما في الفترة اللي فاتت كل. يعني هذا يخلي لي انا je perds pas espoir، فهمت كيفاش؟ يعني شد صحيح اللي تونس باش تنجح. اولا نعرف اللي تونس باش تنجح، تنجح كان بولادها، فهمني، وولادها اللي يحبوا تونس، والناس اللي تعرف قيمة تونس البرة، واللي يحكيوا على تونس بالباهي، ويشجعوا تونس، ويشجعوا على الاستثمار اللي في تونس، بلادها ترجع. Excellent. شنو هي الحلمة اللي عندك؟ نعرفك مازلت شد صحيح كما قلت، مازلت نلعب وما زلت باش نلعب وما زلت عندي الحلم. شنو هو الحلم اللي ما زلت عندك مالك؟ حلم ديما واحد، باش يربح les titres، بيزيد يقدم، pour changer une mentalité، مش كان نتاعي انا، نتاع برشا اولاد صغار من بعدي انا، اللي ننجموا ننجحوا. تونس تنجم، مازالت تونس ولاده، تجيب ولاد ديما، تجيب عندها في les domaines كل، في ال sport، خارج ال sport. لازم juste الناس تمن بروحها اكثر. C'est normal، فما لازم تكون في وضعية مخير، c'est normal، في les domaines كل. ان شاء الله les hommes d'affaires ولا les sportifs نجحوا، يعاونوا d'autres sportifs aussi، باش واحد خاطر تنجمش تعاون كان على الدوله. الدولة زاد يعني خاصة في الوضعية اليوم صعيبة برشا، خاطر الناس كل طالب من الدوله، فهمتني، اما الدولة قداش منها زاده باش تهز، فهمتني؟ لازم الناس كل تعاون مع بعضها باش ان شاء الله يعني نقدموا بتونس، سواء رياضيا، سواء يعني اقتصاديا، في كل مجالات. ولا فهمني ولا تربويا زاد مهم جدا. اكيد مهم جدا، اللي هي les générations جايين sur des bonnes bases، اللي هي العمل والعمل والعمل. فهمني؟ وانا ديما نقول patriotisme يبدا باش patriotisme كيما البلاد كي الام، فهمني؟ كان انت بلادك تلوح كاغط ولا تلوح حاجه، ماكش وطني، je suis désolé، ماكش وطني. تلوح انت في دارك ولا امك تضرها، ما تضرهاش، كيف كيف تحب لها كان الباهي، حتى des périodes difficiles شد صحيح. امك كيف تداويها البلاد هذيك، البلاد تو مريضه شوي، داويها وان شاء الله كل ما بعضنا نرجعوها للسكه الصحيحه. مالك، في ال sport ولا في غير ال sport، كان فما زوز ثلاثة حاجات تقول انت لازم يكونوا تقول انت مفاتيح خلتني انا وصلت عملت انجازات ونجاحات في carrière ي وفي حياتي، فهمت انا اللي ما بيناتهم الخدمه، العمل والعمل، فهمت أنا. صحيح. كان فما زوز ثلاثة حاجات اخرى اللي يتفرج فينا باش نقول له مهما يكون اعمل هذه واعمل هذه واعمل هذه، رب باذن الله ما دام عملت هذوما راك في اي مجال تنجم تكون راك توصل للحاجة اللي تحب عليها. شنو هو؟ الايمان، ايمان. تكون مؤمن بروحك. مش كان الايمان اللي انت باش تنجح، الايمان اللي الناس اللي دايرة بيك. لازم زاد باش تبدا مرتاح انت لازم عندك ثقة في العباد اللي دايرة بيك. تختار donc. فهمني؟ c'est très important، فهمني؟ لازمك des gens، des عباد de confiance، فهمني؟ هذيك الناس باش تحميك في ال moment كي يبدا مثلا ناس داخله فيك وكل شيء، ناس باش تحميك، الناس l'entourage نتاعك il est très important، l'entourage pendant la carrière و après carrière، فهمني؟ اللي هو باش يخليك عندك استقرار وعندك ناس تنجم تعمل عليها. مش كي خاطر malheureusement برشا برشا des sportifs في انت pendant ta carrière يدخلوك برشا ناس في carrière ك، يوليو صحاب معاك ومحلاهم ويحبوك وجو وخرجات، واحد le jour تبطل ما تلقى حد ولا تضرب ولا حاجه، فهمني؟ على ذاك واحد يحط يدور به ديما بناس باهين، ايمان ديما به، لازمك ايمان، والحاجة كي تحبها برشا تنجح لها. يعني انت كي تامن حاجه، تقول مثلا هذيك الحاجة باش نخلط لها، مش كان يعني مثلا في التنس، الحاجة اي حاجة هذه تقول نحبها هذه باش نخلط، تولي بالحق تولي هي تخلط لك، حتى انت يعني indirectement توصل لها الحاجة هذيك في les domaines كله en général، فهمني؟ mais الحاجة هذيك توصل لها، ما وصلتش هذيك توصل بحذاها، من بعد تولي تقيس تقيس، فهمت كيفاش؟ تزيد شوية دخلت لها، فهمت كيفاش؟ يعني مالك الجزيري، لو كان تقابل مالك ولد 18 سنه. شو نقول له؟ مالك شو نقول له انا 18 سنه؟ نقول له كمل هكا، فهمت كيفاش؟ الطريق اللي اخترته طريق صعيب اما طريق نتاع حلمتك، امن بروحك، هذا الاكثريه. شنو نقول له؟ نقول له ما تبدل شيء، ما تبدل شيء. ما نبدل حتى شيء. الحاجة الوحيدة نرجع مالك peut-être عمره اصغر شوية من 18 سنه، نرجع يمكن 8 سنين، 9 سنين، كان خدمت اكثر شويه، فهمت كيفاش؟ يعني حاجات اللي خاطر الحاجات تبنيهم هو صغار، تبنيها بشوية بشويه، les conditions physiques، والحاجة تتربى عليها من اللي صغير. على يقول لك il est né champion، il est né champion، مش né champion خاطر يلعب هو هذاك، خاطر التنس par exemple ضرب برشا cours و entraînement، عنده une mentalité d'un champion، مخه اللي هو متربي باش pour devenir un champion ملي صغير. يقول لك انا باش نخلط numéro 1 mondial. حتى كي ترجع لهم هذوما les meilleurs ولا ترجع للجينيات هذوما نتاع العالم ولا اللي عملوا شنو في حياتهم، تلقاه ملي صغير ومأمن هو شيخ غادي ولا شو رقم واحد في العالم، كيما جوكوفيتش هو عنده des vidéos، مأمن هو من اللي هو احسب روحك عمره 3 سنين ولا 4 سنين، قال لك شنو لي numéro في العالم وباش نطيح les records كل. احسب روحك راجع عمره 8 سنين، راه يعني un gamin، mais un gamin conscient. علاش؟ خاطر زاد كيف كيف l'entourage هو اللي يخليه يامن اللي هكاك. كي انت كل يوم يقول لك كان تخدم وكان تعمل هكا وكان تعمل هكا، لازم تولي اللي تحب. اللي تحب عليه، فهمت كيفاش؟ حتى astronaute تنجم تطلع على الواحد، علاش ليه؟ تطلع على القمرة. تطلع على القمرة، فهمت كيفاش؟ مالك، ثلاثة كلمات باش نختموا بها، باش تقول لي شنو يعني لك. شنو يعني لك السفر؟ السفر علمني نعيش، علمني شيء، حلي مخي، نشوف برشا حاجات ما همش كيف كيف، خلت برشا beaucoup de cultures، تعلمت برشا لغات، نحكي انجليزيه، فرنسيه، اسبانيه، مليح مليح، يعني خمسة لغات، ستة لغات نحكيهم. هذوما اللي خلاني باش مخي تحل، زاد تحل مخي، نشوف les choses différemment. شنو يعني لك ال podium؟ Sensation. ما يحس لا ما عاش البوديوم، تحس les émotions من الداخل قوية برشا، يرجعوا لك فلاش باك بعد ساعات تطلع على ال podium، un flashback des années. عرفتك مثل الواحد الناس اللي sacrifiات اللي انت drapeau، surtout كي تسمع l'hymne national لحمك يقشعر. انا تو احنا حتى في ال Coupe Davis كي فما l'hymne national ولا نطلع انا على البوديوم ولا حاجة ما توصفش، ما تنجمش تشريها بالفلوس، فهمني؟ ما يحس بها اللي يحب الحق بلاده واللي تعب باش وصل للغادي، فهمني؟ C'est très bien. شنو يعني لك الاعتزال؟ الاعتزال نهار من نهارات tu vas arrêter ta carrière، mais le succès c'est après carrière. le jour اللي تعتزل c'est là le succès، باش تبدا الحقيقة الحقيقية اللي هي après tennis، شنو عملت وتشوف روحك شنو زدت وشنو حسنت وشنو فدت زاد، باش فدت انت soit روحي، soit فدت العباد الاخرين، soit شنو فدت انا بلادي. وان شاء الله يعني ان شاء الله انا je compte pas m'arrêter. يعني اليوم ان شاء الله نكون une source d'inspiration، فهمتني، برشا صغار وحتى زاد كبار، خاطر برشا كبار لازم une source d'inspiration زاد باش pour ne pas perdre espoir. وان شاء الله يعني ان شاء الله ربي ينصرني في 2022، ان شاء الله عام يكون مبروك على التوانسة الكل. امين، بالتوفيق في هذا الكل. كلمة اخيرة للصغار، جبدت عليهم برشا، الصغار اللي يتريناو، الصغار اللي نحب بالذات للرياضات الفرديه، ديما نحكيو على الرياضات الجماعيه، الرياضات الفردية اللي ديما ما زالت مظلومه، تنس وغير تنس. صغار شنو تقول لهم؟ الرياضة انت خذيت طريق حلو اما ماهوش سهل، امن بروحك بقدراتك. صغيرات خاصة نقول لهم اسمعوا كلام امكم وابوكم، c'est très important، خاطر ما فما حتى حد يحب لك الباهي قد امك وابوك، وهو اللي يدز فيك وقاعد يعني في des sacrifices كبار باش انت تحقق الحلم نتاعك. ونقول لهم الخدمة زاده كيف كيف، ديما نرجع لها، خاطر الخدمة من غير خدمه، اخدم واعمل جو en même temps، حسوا حسوا. وقد تشوف قد ما تخدم للصغير، قد ما تخدم وقد ما تقدم تلقى un plaisir، خاطر كي تحسن في ال terrain كيما مثلا physiquement تتحسن تعمل plus de choses، كيما في التنس par exemple tu vas faire plus de choses في ال terrain، فما des coups ما كنتش انت دخلت لهم، ما كنتش des coups تنجم تعملهم، انت بيدك تولي تقعد باهت في روحك، ça va t'arriver تقعد باهت، انا عملت هذيا، والله c'est bien، عايش اليوم زيد تحسن. خلي la motivation والحلم يخليوك يهزروك، خليك سيب روحك تمشي vers l'avant. ان شاء الله تكونوا في طريق صحاح. je vous souhaite يعني كل خير، ولاد التنس ولا les sports individuels en général، خاطر كل spécialité فيها حاجات spécifiques، mais هي ترجع الكل نفس الحاجة اللي هو الطريق. الطريق شنو؟ اللي يجي نهار كما قلت الاعتزال يجي بعد carrière ك، sport شي يزيدك حاجة باهيه في carrière ك اللي هي savoir-vivre، الانضباط وخاصة الاحترام. sport ات كل تعلمك الاحترام، فهمني؟ يعلمك الاحترام نتاع اللي قدامك. وان شاء الله هذا يعني à travers sport، ان شاء الله sport يولي رياضة للناس كل، الناس كل تلعب sport كما في البلدان المتطوره، كما في امريكا وهذوما، باش ان شاء الله يطلع شعب رياضي يبعدوك على امراض، يقويك في الجسمانية نتاعك، تبعد على حاجات خايبة يعني هو المخدرات هذوما الواحد. وان شاء الله je vous souhaite الناس كل bonne chance، وان شاء الله عام مبروك علينا كل ان شاء الله. برافو. merci beaucoup، يعطيك الصحه. ميرسي، عايشك، يعطيك الصحه، شكرا.